بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الطاهرين، وبعد. التعايش السلمي في الإسلام. فلقد عرف دين الإسلام الحنيف بالتعايش السلمي مع الآخر منذ انطلاقته الأولى في مكة المكرمة، عندما كان المسلمون أقلية، وعرف الإسلام التعايش السلمي في المدينة المنورة عندما أصبح المسلمون أكثرية. وبعبارة أخرى، فإن تجربة الإسلام في التعايش السلمي تمتد منذ أن جاء الإسلام إلى يومنا هذا، وهذه التجربة تتعدد بحسب طبيعة الآخر وبحسب طبيعة البيئة التي ترعرعت فيها، مثل أن تكون بيئة أغلبية إسلامية، أو أن تكون هناك أقلية إسلامية، أو أن يكون هناك بيئة من أهل الكتاب أو من غيرهم، فالإسلام صالح لكل زمان ومكان. لذا فقد جاءت طائفة من الآيات القرآنية التي تعبر عن البعد الإنساني لتلك الشريعة السمحاء، والتي ترفع مبدأ التعايش السلمي كأسلوب يخطه الإسلام في التعامل مع الآخر. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه. وقال تعالى: وقولوا للناس حسنا، وغيرها من الآيات التي تكشف عن طبيعة العلاقة مع غير المسلمين. أيها المستمع الكريم، إن النموذج الأمثل للتعايش السلمي للرسول الكريم صلى الله عليه وسلم، والذي بدأه في المدينة المنورة، يجب الاقتداء به في وقتنا الحاضر. فلقد كانت المؤاخاة التي نادى بها الإسلام على لسان الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم تمثيلا حيا وميدانيا لأسمى معاني التعايش السلمي في الإسلام، وذلك عندما قدم الرسول صلى الله عليه وسلم من مكة إلى المدينة، كان يسكنها اليهود إلى جنب القبائل العربية التي لا تدين بالإسلام، والتي كان من أشهرها قبيلتي الأوس والخزرج، اللتان كانتا تتقاسمان صراعا مريرا وحروب طويلة دامت لسنوات، فألف بينها نبي الرحمة محمد صلى الله عليه وسلم حتى انصهرا معا، وشكلا حيين من الأنصار الذين استقبلوا المهاجرين القادمين من مكة. ولقد تعددت ألوان التعايش السلمي الذي كان يتمتع به الناس في ظل الإسلام العادل الذي كان يطبقه رسول الله صلى الله عليه وسلم ليشمل المسلمين والنصارى واليهود وغيرهم ممن كان يجمعهم المكان والزمان الواحد، أي الوطن الواحد. هؤلاء العناصر من القبائل والطوائف والمذاهب والأديان والأحرار والعبيد والموالي والأعراب، هذا المجتمع النبوي الذي حكمه الرسول صلى الله عليه وسلم هو مجتمع متنوع بين الدين الإسلامي وبين دين أهل الكتاب وبين المشركين، مجتمع ألف الرسول صلى الله عليه وسلم بينهم. ولقد كانت السيرة النبوية لسيد الكائنات صلى الله عليه وسلم زاخرة بأنواع التعامل والتعايش السلمي مع غير المسلمين، حيث ذكر الطبراني أن الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم كان إذا عاد أي زار يهوديا أو نصرانيا قال له صلى الله عليه وسلم: كيف أنت؟ فيقول: صالح. فيقول النبي صلى الله عليه وسلم: جعلك صالحا. وربما دفع هذا الخلق الحسن للنبي الكريم الذي دأب عليه مع غير المسلمين بعض اليهود لأن يسلموا ويدخلوا في دين الله على يده الكريمة،
كما حدث مع ذلك الغلام اليهودي الذي زاره صلى الله عليه وسلم في مرضه، فقعد الرسول صلى الله عليه وسلم عند رأسه فقال له: أسلم. فنظر الغلام إلى أبيه فقال له: أطع أبا القاسم. فأسلم الغلام اليهودي، فقام النبي صلى الله عليه وسلم فرحا وهو يقول: الحمد لله الذي أنقذه بي من النار. وإذا كان حاله صلى الله عليه وسلم هذا مع جاره اليهودي بهذه الصورة، فلم تكن حالته صلى الله عليه وسلم في تعامله مع المشرك بأقل من ذلك. فهذا جاره المشرك عقبة ابن أبي معيط الذي كان يأتي بالقاذورات ويضعها على باب الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم، ولم يكن يقابله الرسول الأعظم إلا بأكرم خلق. فدين الإسلام يحث على التعاون والمودة مع غير المسلمين لتحقيق المصالح المشتركة في الحياة الدنيا، ما لم يكن لهذا التعاون أثر سلبي على سعادة المسلم في الحياة الدنيا والآخرة. والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.